السلام عليكم خوتي العزاز، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. هذا الفيديو لكم تمام الصحة والعافية خوتي العزاز، باش ما كنتمناو ان شاء الله. خوتي العزاز اليوم جيناكم فيديو جديد، نتمنى الاعجاب ديالكم. غتشوفوا عاوتاني خوتي الخبز اليوم ان شاء الله. رحنا هاد الخبيز دايرينو، المهم لينا عادي، ولكن هاد النهار راه عندنا ان شاء الله غيدوز تراكتور في البلاد، نحرثو ان شاء الله الى كتاب. مرت عمي حرثات، حنا عاد خوتي غنحرثو. ها نتوما. السلام عليكم خوتي ومشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. اليوم جيناكم فيديو جديد، نتمنى تقبلوا علينا. شكرا لكم على التعاليق ديالكم الزوينة، شكرا لكم. تحية لكم خارج ارض الوطن وداخل ارض الوطن. يا اختي عزاز، شكرا على اللايكات ديالكم وشكرا لكم، زيدوا شجعونا بزاف، كنحماق عليكم. هنا خوتي العزاز راه ماما راه حامية الفران، غيبان لكم ماشي الفران ديالنا د مرت عمي. خوتي حنا ديالنا ما بقاش كيحمالنا، خصنا تا نريبوه عاوتاني ونبنيو واحد اخر. هذا ما كياكلش الحطب، حنا عندنا ديالنا كياكل الحطب. قوت لي المهم قديم شوية، قدم على هذا كياكل الحطب، شحال ما عطيتيه ما كيحماش. ام هكا قالت لها المهم كتخبز عند مرت عمي بحال بحالنا حنا، بحال مرت عمي ما كاينش مشكل، الدنيا هانيه. المهم هنايا راه عمي ها هو فين راه كيصاوب داك العلافات. ياك عمي هادي فاش غتزرع تزرع؟ ها انتم. السلام عليكم خوتي العزاز، كيف كنتو؟ لاباس؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال، احسن ظروف. نتمنىكم تقبلوا علينا البنات غير بشوية، الله يرضي عليكم، واشتركوا في القناة. شكرا لكم على و j'aime abonner ديالكم، شكرا بزاف بزاف، وتابعونا. وتحية لكم خارج ارض الوطن وداخل ارض الوطن. ما تنساوش ديروا لنا like واشتركوا في القناة، واللي باقي جديد يفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد. صافي ان شاء الله يا رب. هنا السلام عليكم اخوتي العزاز، بارك الله عليكم، الله يحفظكم، الله يسركم، الله يسهل عليكم، يعطيكم ما تتمنوا عند الله. امين. المريض لا يشافيه، المريض لا يشافيها. امين. لا تولد يفك على خير يا ربي. لا تجوز لا يسهل عليا، لا تجوز لا يسهل عليا. امين. ديروا abonner لك و j'aime كامل. ربي يخليك. حتى نتوما خوتي دخلوا عند عمي سعيد، ديروا حتى نتوما abonner و like و j'aime وكل شي حاجة زوينة، والقليبات والتعاليق الفنه كلهم ديروها له خوتي العزاز. شي يستاهل ويستاهل بزاف خوتي العزاز. كما وليدات راهم عزاز، راهم في القلب. ربي يخليك، حتى انت عزيز وغالي. ها انتم ها العلافه خوتي. اييه. باش نزرع دابا لا ربي ما بقاش يشرو العلافه من السقف فاش يزرع، ولا تيصابهم غير بالخناشي. وغير الخناشي صافي. هنا خوتي ياك هكا عمي كيديروا لها هكا، وهي كتجي في اليمين كتجي بالعويجي. كلها تيزرع على يدها. لا هكا هاني نوريك، هاني طلع عمي. هكا اييه هكاك كتجي الزريعه. هكا تزرع كوشاتين تقلبها، كل واحد باش خدام. تزرع كوشي تدير لها هذيك هكا هكا عاوتاني. كنا اكثر هي كنخدموا باليمين كثر. هنا خوتي هذا موجد الحجر باش كيحزم بهم. حجر هنا وحجر هنا باش اييه في القنت باش كيصاوب هذا. جيب لنا جوج كردات باش نصاوب لباباك العلافه دغيا، باش خصو الكردات ودغيا. جوج كردات، كرده في الكاع وكرده في الفم. زرعي زرع. ريم وفاطمة زهرة راهم في الرام، ويداد وفاطمة زهرة في الرام كيما تشوف. وخمسة زرقاء. والله الا عابر عمي داير لهم الطايشه هنايا. الحمارة د عمي جالسة حدانا. هي فين راها؟ احنا نمشيو انا وياك. في البلاد؟ ان شاء الله. عزاز. عزاز تبارك الله عليكم. ها انتم اخوتي عزاز. ها. اييه دابا خوتي وريتكم زعما الطريقة كي كيدير لها. قبيلة اخوتي ما كملتش معكم التصوير، تصون عليا بابا مشيت تسخرت، داكشي علاش لقيتو تحول جا قدام الشمس. لا خاطيكم انا خويا كامل. امين. راه خوتي كيحزنها مزيان حيت كتعمري فيها داك الزرع ولا الشعير ولا اللي كان، الزرع والشعير ولا المقري. اييه كتكون هكا ثقيلة، خصك تحزميها ودير لها يد اللي ما تدبراكش. كاين اللي كيدير لها غير شي corde ولا شي حاجة، ولكن خوتي مع الثقل راها كتدبر. والله من الاحسن ديري لها خنشه وتهناي، خنشه صمتة وخنشه تعمر الزريعه ياك، خنشه صمتة باش ما تكبرش الكتاف هنايا. وداك الشيء علاش بصح، داك الشيء علاش واخا هكا كاين الثقل راه وكتمشي هكاك اكثر ايام كتكون البلاد مقلوبة، كتكون اخوتي العزاز فيها تماره، حيت كتكون انت كضربي رجلك في الحرث كتهبط مع الحرث تطلعيها، فهمتي؟ بحال الصحراء غير هذا ترى طمين وصافي اخوتي العزاز. دابا راه كيقادها دير لها هكا. ها انتم هذه بيضة وهذه وريكم الطريقة. وتحية لكم خارج أرض الوطن وداخل أرض الوطن. تبارك الله عليك، يا ربي يحميك. آمين. كيقددها دابا عمي داك الكورديين كتشدها. انا دابا تصنعوا الطوموبيلات، تصنعوا مواتر، تصنعوا حنا كنصنعوا خنشه ديال الزريع ياك. والله الا قال لك الناس كيصنعوا شي حاجة حنا كنصنعوا. ايوا حنا دابا حنايا في هاد الجو اللي ديالنا حنايا كنصنعوا غير هاد الشيء، اما داك الشيء اللي شادين ديبلومات وقاريين عليه راه كيخدموا عاوتاني خدمة اخرى. كلها حرفه. شوفي شوفوا بوش قداش، بوش عمي ياك طاح مشى مشى مع الحجر، صافي مشى مع الحجر، مشى واحد البويه الصغيور. بوش غير بوش صغيور. الشعير داك شوية دغيا ناض وصلنا لعندي مع الارض كانت فازقه مع داك الشيء. ها انتم اخوتي العزاز مع زرنا شوية لهنايا الغلام والبقيره. ها انتم الحمد لله يا ربي، اللهم لك الحمد. عمي كما قلت لكم راه زرع هاد البلايصه، حنا كنزرعوا هاد البلايصه هادي وهو كيزرع الكاعه. المهم فرق الصبر كما كنقولوا، ربي يسهل عليه تا هو يشري بقيره ولا غليمات ان شاء الله يا ربي. هنا خوتي العزاز راه مازالنا هاد الطريحه. هذا خوتي هاد الخشه اللي في الارض كنديرو هكا باش كيتشمش، باش غير كيحملنا الفران. هنا خوتي راه مازال الطرحة هنايا، ها هي الخبيز مازال. هنايا ضحكتي يا ماما. هنايا ها انتم الخبيز، شوف الصلاة على النبي، ما كاينش بحال الخبز لقيتيه. ها انتم بوش صغيور، بوش شوف كيبين الخبز ياك. الله الا بالك واخوتي المشاهدين راه باين اصاحبتي، مالو كاع هو دارك. لا الخبز لا ما يبانش من تما الخبز. انا نهمك غير كيبان المنديل الاحمر صح. ساليتي يا عمي. هذا خوتي الحطب باش كنخبزو. ها انتم داك الكواغط داكشي ديال التخابيع كله كنجمعو كنمشيو في الفران. الفران كيقبل على كلشي. عمي راه كيجرب عليه. ماشي درتيها قصيفه؟ قصيفه ياك. ولكن ملي غتعمر غتهبط مع الثقل، غتهبط ياك. هذه اللي جاية عند وداد شوية كبيرة ولا غير عندك انت؟ مابقاش وداد كتبان نهائيا. هادو غير ديال الطحين، غير ديال الطحين. حلوها لك من تم يا خوتي. هاد البنات هادو تسليم هي مسكين ما يعقلش حتى لي حلوها له. تماره ديال تمار. ها تشق. المهم خوتي العزاز خليكم معنا ان شاء الله. حتى نوريكم الخبيزه. خوتي العزاز دابا ها نتوما كما كتشوفوا الطرحة التالية غادي نجبدوها، مازال ما طابت. نتوما غادي تحولهم لي طابات ترجع، المهم داك ديال الفران صافي غتردو. انا خوتي هاد الخبيز راه طاب ها نتوما. وشكرا لكم اخوتي العزاز بزاف بزاف، نتمنى هاد الفيديو يعجبكم. ما كانش خوتي غنصوروا ملي شتاك البنيتات كدا هذا نصوروا، علاش لا وحنا غير جالسين اخوتي العزاز. كنبغي نشارك معكم اي حاجة. هذا ما كان هنايا خوتي، هذا راه ديال المجمر، هكا بغيتي تشعلي المجمر دغيا خفيف ديال الزيتون جابوه عمي دغيا تيشعل به المجمره هو مرت عمي. ها نتوما هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى الاعجاب ديالكم. شكرا لكم بزاف بزاف اخوتي العزاز، وبسلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.